في منطقة ما من المحيط الهادي، وتحديدا في جزيرة مياكي اليابانية التي ضلعها الأكبر يمتد من جزيرة يوكوهاما في اليابان شمالا حتى الفلبين في الجنوب، وتحديدا عند جزيرة غوام والضلع الأصفر من جزيرة غوام في الجنوب إلى جزر مارينا في الشمال، وباقي الضلع امتداده من جزيرة مارينا في الجنوب حتى يوكوهاما في الشمال. تلك المنطقة على المحيط الهادي شبهت بمثلث برمودا الشهير والذي سبق لنا الحديث عنه سابقا، وسميت في سنوات ما قبل الميلاد بالتنين المفترس لابتلاعها الأشياء الضخمة التي لا يمكن أن تظهر مرة أخرى في حال مرورها منها. ومن ضمن ما ذكر عنها في الأساطير اليابانية والصينية وكتب التبت القديمة جدا أن تنينا كان يعيش هناك تحت إحدى الجزر على المحيط، كان هو السبب في حوادث الاختفاء الغامضة في تلك المنطقة التي سميت ببحر الظلمات. ونظرا لعدم تداول اللغة اليابانية على الصعيد العالمي بكثرة في تلك الحقبة الزمنية، أدى ذلك إلى تجاهل ما يحدث في تلك المنطقة من حوادث غامضة ومثيرة. لهذا لم تلقى تلك المنطقة اهتماما إعلاميا كبيرا، بما في ذلك التقرير الرسمي الذي صدر عن الحكومة اليابانية عام 1950، والذي أكد على خطورة المنطقة وحذر السفن والقوارب من الاقتراب. بل إن تحذير السلطات اليابانية شمل أيضا الطائرات. إنها منطقة بحر الشيطان، التنين المفترس. مئات من السفن والطائرات اختفت في تلك المنطقة، وابتلعت مياه المحيط العديد من السفن والطائرات، فأصبحت أثرا بعد عين، مما جعل الاقتراب من تلك المنطقة للبحث عن السفن المختفية يعد ضربا من ضروب المستحيل. ولعل أشهر حوادث الاختفاء في بحر الشيطان ذلك الحادث البشع والكارثي للطيران المدني الكوري، حيث تعرضت طائرة تابعة للخطوط الجوية الكورية لعطل في محركاتها أثناء مرورها فوق بحر التنين، وأدى هذا العطل إلى تسييرها على غير هدى لمسافات طويلة حتى دخلت المجال السوفيتي، فقامت أجهزة الدفاع السوفيتي بقصفها معتقدة بأنها طائرة تجسس، وأدت إلى مقتل 269 راكبا من المدنيين. كما تم تسجيل اختفاء حاملتي طائرات يابانيتين وعلى متنهما عدد من الطائرات الحربية، ولم يتم العثور على أي أثر لهما. وفي عام 1939 تعرض طاقم الطائرة الأمريكية الحربية بعدما أقلعت من مطار سان دياغو في تمام 1:30 ظهرا، وبعد 3 ساعات أثناء مرورها بالمحيط الهادي عند بحر الشيطان، بعث قائدها أن الرحلة تمر بظروف صعبة لم يعرفها من قبل، ثم انقطع الاتصال بين الطائرة والقاعدة، وفجأة عادت الطائرة للقاعدة. هرع رجال الإطفاء والعمال إلى داخل الطائرة، وكانت المفاجأة وفاة جميع من بالطائرة، وعددهم 12 كابتن ما عدا كابتن الطائرة الذي كان مجروحا ومغمى عليه بعد الهبوط. وبعد مرور 3 دقائق مات الكابتن، وقام فريق من الجراحين بالكشف عن الجثث، وتبينت حالات غريبة، حيث لاحظوا وجود عدة ثقوب في أجسامهم بالصدر، وتلوث شديد بالجلد، وانبعاث رائحة كريهة غريبة داخل الطائرة. وفي عام 1957 للميلاد
أقلعت طائرة شحن تابعة للقوات الجوية الأمريكية من جزيرة وياك متجهة إلى مطار طوكيو، وعلى متنها 67 راكبة، واختفت أثناء مرورها في منطقة بحر الشيطان دون أي أثر يشير إلى مصيرها. ووفقا لتحقيقات لاريكوش، فقدت الكثير من سفن الصيد بالقرب من منطقة بحر الشيطان، كما سجل اختفاء 7 من قوارب الصيد الصغيرة في الفترة الزمنية ما بين أبريل من عام 1949 وأكتوبر من عام 1953 في مكان ما بين جزيرة مياكي ويوجيما على مسافة 750 ميلا إلى الجنوب. ويشار أيضا إلى أنه في ذلك الوقت قد فقد المئات من قوارب الصيد في جميع أنحاء اليابان، حيث يتكرر ذلك كل عام. إنها حقا أشبه بتنين شيطاني. لم يقف الأمر في هذه المنطقة المائية عند ذلك الحد، حيث اختفت أيضا الغواصة السوفياتية غولف، والتي كانت تحمل على متنها 3 رؤوس نووية، والغواصة النووية أيضا إيكو 3. وفي عام 1987 كانت السفينة كارلوتا في رحلة عبر بحر الشيطان، وفجأة اشتعلت فيها النيران دون سبب، مع العلم أنها لا تحمل أي مواد قابلة للاشتعال. وحاول البحارة إطفاء الحريق من الطرف الأمامي، لكنهم فوجئوا بالنيران تشتعل فجأة في مؤخرة السفينة، وعجز البحارة عن إطفاء الحريق، ولكنهم فوجئوا بانطفاء النيران فجأة بعد أن أصيبت الباخرة بتلف كبير. وعادت السفينة إلى الفلبين، وما زالت موجودة بالميناء بعد أن شوهتها النيران، وعجزت الشركة عن بيعها أو استخدامها، وأصبحت لغزا لكل السياح. كل تلك الحوادث الغامضة دفعت الحكومة اليابانية إلى تمويل مشروع ضخم كمحاولة منها لدراسة واستكشاف تلك المنطقة المسماة بمثلث بحر التنين أو بحر الشيطان. وقد استطاعت الحكومة اليابانية أن تكون فريقا ضمن هذا المشروع يتكون من 100 عالم ياباني، وجهزت سفينة ضخمة مجهزة بأحدث وسائل تكنولوجيا الاتصالات والبحث والدراسة كخطوة علمية لدراسة الأمر علميا، وإيقاف هذا النزيف الدموي والاقتصادي الذي يشكل أرقا مزمنا للحكومة اليابانية. بعد توجه الفريق العلمي الاستكشافي لمنطقة بحر الشيطان، وأثناء اقتراب السفينة المحملة بخيرة العلماء في المنطقة، اختفت السفينة دون أثر، مما أثار حفيظة الحكومة اليابانية، فأعلنت بعدها أن تلك المنطقة خطيرة جدا، وحددت حدود المنطقة في خرائطها الرسمية. كما اعترفت الولايات المتحدة الأمريكية بخطورة المنطقة أيضا، والمنطقة المحيطة بها، وأصبح الاعتراف بهذا الأمر أمرا رسميا لتتجنبها في خطوط الملاحة. وعلى الرغم من تفسير بعض العلماء اليابانيين لحوادث الاختفاء الغامضة في تلك المنطقة في تميز تلك المنطقة من المحيط باختلال في الجاذبية الأرضية، إلا أن بحر الشيطان لا يزال لغزا حير العلماء والعالم، ويبدو أن الأمر سيستمر للأبد. ويعتبر مثلث برمودا أو بحر الشيطان كما يسميه البعض لغزا حقيقيا من الألغاز الطبيعية الأكثر غرابة، والتي لم تفسر إلى الآن بشكل دقيق وواضح. فأصبحت هذه المنطقة التي تحظى منذ سنوات باهتمام الصحف والمجلات والتلفزة من وقت لآخر محاطة بهالة من الغرابة والدهشة، وتعتبر الجزء المبهم من المحيط الأطلسي. وكالعادة في شطحات الخيال البشري محاولة منه لاستيعاب وفهم طبيعة ما يجري في بحر الشيطان،
فقد أصبح الكثير من الناس يتحدث عن وجود المسيح الدجال في مثلث برمودا، وأن ياجوج وماجوج يسكنان هذه المنطقة، بل إن البعض يصل بهم التفكير إلى أن هذا المثلث هو من يرسل الأطباق الطائرة. ولكن الأمر الذي لا يقبل الشك هو أن المسيح الدجال وقوم ياجوج وماجوج لا أحد يعلم بسكناهم بشكل يقيني، والحديث في هذا الجانب يعتبر ضربا من الخيال. وبالرغم من تقدم المعارف العلمية والقفزة التكنولوجية المذهلة في هذا العصر، إلا أن كل هذا لم يساعد بشكل دقيق في الكشف عن هذه الغرابة، غرابة بحر الشيطان، التنين المفترس وبرمودا. ليبقى السر وراء تلك المسميات غامضا وغير واضح حولها، ويبقى الإنسان الحديث الذي غزا الفضاء ودخل إلى أعماق البحار حائرا أمام هذه المنطقة. وما زال هناك الكثير من حوادث السفن المشهورة التي اختفت في بحر الشيطان، وكذلك الغواصات، وهذه الحوادث ليست عابرة، بل إن معظم من دخل أجواء هذا المثلث المرعب لم يخرج منه حيا، بل ويفتقد إلى أي أثر عليه. هناك الكثير من العلماء الذين وضعوا تفسيرات مختلفة لهذه المنطقة، والكثير أيضا فسر سبب ضياع هذه السفن والطائرات وغير ذلك. وعلى العكس من مثلث برمودا الذي لم تقع فيه أي حادثة منذ أكثر من عقد من الزمن، فبحر الشيطان ما زال نشيطا. ففي عام 2002 اختفت سفينة الشحن لينجاي وعلى متنها 19 راكبا. بعض الباحثين قالوا بأن عمر هذه الأسطورة بحر الشيطان تعود إلى مملكة سانج ويوان الصينية القديمة جدا. وقد ذكرت إحدى الأساطير القديمة التي يرجع تاريخها إلى 900 سنة قبل الميلاد أن تنينا يمكث في تلك البقعة من البحر داخل مبنى تحت جزيرة صغيرة في مقاطعة كيانغسو. جميع التفسيرات تعتبر نظريات علمية محتملة أو غير محتملة أيضا، تبقى مجرد نظريات لم يعرف أيها الأصح، ليبقى عجز الإنسان المتحضر أيضا جليا في تفسير هذه المنطقة الغريبة المخيفة، بحر الشيطان.